تعالوا اما اقولكم ازاي من بواقي الكيك البايت ممكن نطلع طبق بالشياكه والفخامه دي، والالوان بتاعته مبهجه وطعمه تحفه ويجنن، وبمكونات سهله وبسيطه وموجوده في كل بيت، والكينج في الوصفه الفراوله بما اننا في الموسم بتاعها كان لازم نعمله بيها. بصوا يا جماعه شكله يفتح النفس ازاي. لو عندك ضيوف، لو سهرانين قدام التلفزيون، حاجه تحفه. كل اللي هنحتاجه كوبايتين من اللبن الساقع، عليهم معلقتين كبار من الكاستر بيتباع في السوبر ماركت، وعليه نص كوبايه من السكر، وهقلبهم وارفعهم على النار لحد ما يبقوا بالقوام ده. هبتدي اغرفهم في اطباق واسيبهم يبردوا تماما، وبعدين هدخلهم التلاجة، وهقطع هنا كيوي، فراولة، تفاح، ممكن موز، اي فاكهة عندك ممكن تعملي بيها. ميكسين من كريم شانتيه دريم هنزل عليهم بكوباية من اللبن الساقع، وهضربهم بالمضرب الكهربائي لحد ما يبقوا بالقوام ده. وهبتدي اقسم كمية الكريم شانتيه، نص هاخده بره والنص التاني هنزل عليه بالكاستر اللي بارد تماما، وهنقلبهم عشان نعمل احلى كريمة كاستر. هديهم ضربة كده بالمضرب. احلى كريمة كاستر يا جماعة، مفيش حلويات بنشتريها من بره مفيهاش الكريمة دي، وهي مكوناتها سهلة وبسيطة وبتخلي طعم الحلويات في حتة تانية. وهبتدي بقى في الطبق القمر بتاعي اعمل ارضية كده عشان اثبت جناب الفراولة. ودي يا جماعة الكيكة البايتة اللي بقولكم عليها. هعمل سور من الفراولة كده حوالين داير، وهبتدي انزل بالطبقات، الكريم شانتيه، وبعدين طبقة من الكيك، وبعدين طبقة من الكاستر، كريمة الكاستر، وهكذا لحد ما هترصي كل الطبقات. ومش لازم يا جماعة نطلع بالقلم وبالمسطرة، ومش لازم تبقي شيف حلواني يعني ولا أستاذة مطبخ عشان تطلعيه. أهم حاجة ان انتي تقفي تعملي الحاجة بالحب وهي تطلع معاكي أحلى من أحلى حد محترف. هتطلع معاكي حلوة قوي لأنك عاملاها من قلبك. وهبتدي دلوقتي افرد كمان طبقة كريم شانتيه، ومش لازم يا جماعة الطبقات تتفرد للآخر يعني كله هيدخل في كله وهياخد من طعم بعض. ممكن تحشوا كمان فاكهة في النص، بس انا استكفيت باللي في الجناب واللي على الوش. واخر طبقة بقى هنحط الشانتيه على الوش، وهبتدي اعمل روزيتات كده بالقمع، حاجة كده رفنطوعة عشان ازوق بيها. وهبتدي بقى احط الفراولة بالقمع بتاعها. الاول هنفرد الكريم شانتيه فوق الكاستر، وهبتدي احطها بالقمع بتاعها عشان الخضار يكسر اللون الاحمر الجامد ده. وابدعي بقى، شوفي عايزة تزوقي ازاي الشكل اللي يعجبك. التزيين ده ذوق، كل واحد وذوقه، مش لازم تبقي استاذة يعني في التزيين، هيطلع معاكي يجنن. وبألف هنا وشفا على قلوبكم. بصوا الجمال وبصوا الالوان. لو وصلتوا لهنا ما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات، ولو ده محتوى مفيد اعملوا لايك ومنشن لحد يعمله معاكم، واوعوا تنسوا تشيروا الفيديو.